عزيز برلمانية سابقة وامرأة بارزة. الخبرة ديالها في مجال تكنولوجيا المعلومات جعلتها من أكثر الأشخاص تأثيراً في المملكة. مهدي علوي مؤسس وحدة من أكبر شبكات مواكبة الشركات الناشئة في أفريقيا، وكيشوف كل صغيرة وكبيرة قبل ما ياخذ قراراته. إيلان بن حايم تعاطى العالم البرمجة ملي كان عنده 12 عام. بفضل هذه الموهبة ولا واحد من المؤسسين ديال أهم المواقع الإلكترونية ديال بيع الملابس في العالم. تهامي الغرفي تخرج من الثانوية العسكرية بالقنيطرة، تربى على الصرامة والانضباط، تبع الدراسات العليا ديالو في الاقتصاد ومولها راسو. اليوم هو رجل أعمال معروف وشخصية إعلامية بارزة. ها هما رضا ومحمد، أول مشاركين معنا، وظفوا صداقتهم وروح المراحل اللي بيناتهم لمصلحة المشروع ديالهم. محمد في عمري 40 سنة، مجوج وعندي 3 الأولاد. رضا الخليفي وفي عمري 31 عام، مشارك مع محمد في المشروع ديالنا. واحد الشخص كنحترمه بزاف هو الوالد. خدم حياته كلها وكان يقدر يخدم في بلاد اخر ويربح اكثر ديال الفلوس، ولكن بغى يخدم في المغرب وبغى يتسوى يعاون المغرب باش يتطور في داكشي اللي كان تيدير. انا الوالده هي اللي عطاتني الانسبيراسيون، ساجير شفتها كيفاش كافحت بلا بوزيسيون اللي كانت عندها استاذه باش قراتنا انا واختي. احنا اللي بدينا نجل بغيناهم على جوج حوايج: الاكسبيرونس ديالهم وشنو داروا في حياتهم اللي اون ريلاسيون مع المشروع. رضا الخليفي ومشارك مع محمد في لا بلاتفورم صوبليه. قبل ما نبداو بغيت ندير ماشي سونداج معكم لي زانفيستيسور وتنتوما في الدار شاركوا معنا. الا وقع لكم هادشي اللي غنقول لكم هزوا يديكم وخليوها مهزوزه، داكور؟ واش ديجا ملي كنتو اما في الدار اما في البيرو وقع لكم مشكل ديال تريسيان ديال بلومبيي ديال الصباغ ولا شي حاجه، هزوا يديكم وخليوها مهزوزه، داكور؟ واش تو سويت كان عندكم تليفون ديال احسن معلم ولا كان خصكم تقلبوا تعيطوا للغارديان وشاد، داكور؟ ومنين عيطتوا ليه واش قال لكم الثمن تو سويت ولا تاجا عاد عطى لكم الثمن ملي جا عندكم واش جا في الوقت ولا كان تسنى العشيه كلها ولا النهار كله؟ ومنين مشاو يومين ولا سيمانه عاود وقعوا الفيضان في الحمام ملي عيطتوا ليه واش جاو يصاوبوك ولا عاوتاني خصك تعيط لواحد اخر ياك؟ تقالت لي ياك واحد صحيح حطوها معنا مرتاحين ما كنقولوش شكرا ما كنقولوش كاع المعلميه فيهم مشاكل، كنقولوا المعلميه اللي خدامين معنا مفورمين ومعزولين وبروفيسيونيل. وإلا كان عندكم اي مشكل في الدار ولا في البيرو كيتعلق بلي بتي ترافو دو ريباراسيون تريسيان، بغيتي تصبغ الحيط، تبدل الميتيجور، كتصل بصوبليه. عندنا واحد لابليكاسيون موبيل تقدر تيليشارجيها. ديك الساعه حنايا كنتكلفوا بالخدمه كلها من الاول حتى الاخر. يا كتيليشارجي لابليكاسيون ولا كتصل بينا بالتليفون، حنا ديك الساعه كنصيفطوا لك كنديروا معاك ان دياغنوستيك باغ واتساب فيديو ولا باغ تليفون، كنصيفطوا لك دوفي ديال لا بريستاسيون بالثمن مناسب ولا فورنيتور كي فا افيك. الا قبلتي الدوفي كنصيفطوا لك المعلم في الساعه والنهار اللي بغيتي انت، ماشي هو اللي كيختار، انت اللي كتختار الساعه والنهار اللي بغيتي يجي فيه. الا صرات انترفونسيون وبغيتي تخلص ما عندكش لي سبيس ماشي مشكل، كتقدر تخلصنا حنايا باغ كارت بانكير شيك ولا فيغمون. ودي فوا كنديروا ان بتي ديلي دو بايمون ديال نهار ولا يومين، ماشي مشكل، ماشي بحال الحريفي. حاجه اخرى سالينا الانترفونسيون وقع لك نفس المشكل ما تخافش، عندنا اون غارونتي فيها 6 شهور ساتيسفي وغوفي. دابا انتم اللي كتشوفوا فينا الا كنتو في الدار ولا في البيرو عندكم شي مشكل ديال تريسيان ديال بلومبي ديال النجار ديال الصباغ اللي كان، عيطوا لصوبليه. الا كنتي معلم وباغي تكون فورمي وتخدم مرتاح وتكون تاخذ تقاعد والبنكه وكل شيء، اجي خدم معنا. وانتم لي زانفيستيسور عندكم شويه الفلوس ما عرفتوا ما ديروا بهم، عطيوهم لينا ونريباريو في البلاد كامله. يلاه دابا شكون معنا؟ تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. واش هذا العرض اللي كان فكاهي واللي كان فيه ارقام مهمه واش غادي يقدر انه المعلميه ديالكم كيفاش كتختاروهم؟ واش عندكم دي فيلتر ولا عندكم في الاول حنايا كنا كنديروا لو سورسينغ ديالنا اترافير المعلميه اللي بداو معنا في الاول، ستاجير كنا كنسولو واش كتعرف هو سباح، واش كتعرف شي تريسيان ولا بلومبيي اللي غادي تكون كفاله ديالو، ستاجير لو كارون ديالو. من بعد بدينا كنكبروا، لو فات باش نسولوا المعلم وهذا ما كانش كافيه، دونك ولينا كنقلبوا على في لي ريزو سوسيو كنديروا لي زانونس واش انت بلومبيي باغي تخدم معنا اكسيتيرا. ودابا دوزنا لواحد ليطاب اخرى، درنا دي بارتناريا مع شركات اللي هما ديجا عندهم دي كاتالوج ولا دي بوك ديال المعلميه تريسيانات بلومبيي صباغه، وديجا مدوزين دي سيرتيفيكا معاهم وكيصيفطوهم لينا باش حنايا كنقدروا ندخلوهم في البروسيسوس. اولا كنحييكم وتبارك الله عليكم على التقديم ديالكم وعلى المشروع. انا عندي اسئله شويه غتكون ارضيه. شحال من كليان
كتقدموا له الخدمات ديالكم في هذه الفتره يوميا او اسبوعيا او شهريا؟ دابا اللي كنهضروا معكم كاين 20 ديال المعلميات شي خدامين عندنا في البيرو من الاول حتى لدابا درنا 6000 بريستاسيون مع 1200 كليان 1000 كليون بارتيكولي و200 كليون انتربريز. اكتوبر درنا 184 الف درهم، وشهر اللي فات درنا 179 الف درهم. هاد الناس اللي خدامين معاكم ce sont pas des salariés. لا. Très bien. ولكن عندكم des coordinateurs qui sont des salariés. Tout à fait. غدا ان شاء الله ملي غيكون عندكم 1000 كور ديتا شحال غيكونوا عندكم coordinateurs salariés. في هذا الكونسيبت on a fait des tests and learn. C'est-à-dire on a testé العربيه test and learn. درنا تيست درنا تيست ولا شوف قيس. C'est-à-dire que قلنا جربنا بان غنجيبوا ان كورديناتور حتى هو يكون عنده ستاتيو مقاول ذاتي. Chaque coordinateur دابا شاك كورديناتور بو جيري كومبيان دو معلم هذه لا كيسيون. Alors chaque coordinateur peut gérer jusqu'à 20 معلم. Sachant que عندنا des chaque معلم معلم peut faire jusqu'à combien de prestations par jour. un معلم peut gérer jusqu'à 10 prestations في النهار. Et donc ça fait un coordinateur peut 200. gérer 200 prestations. Merci beaucoup, super présentation, vraiment. Taille du marché marocain, on ne l'a pas parlé, d'accord? Donc la première question, c'est vraiment la projection à 12 mois, j'ai compris, 1 million par mois, 12 millions, magnifique. Là, les comme si vous y arrivez, franchement, et je pense que vous allez y arriver, très honnêtement, parce qu'en plus, là, vous avez une pub live, votre site, il va exploser pendant le live, ça c'est sûr. Il faut qu'ils supportent. Mais dans 3 ans, ok, Marrakech, truc, l'Afrique, possible. Je vous avais dit 1 pour 20 M'Alem, c'est ça? Donc quand je triple mon chiffre d'affaires, est-ce que je triple mon équipe? Ouais. Finalement, ce qui compte, c'est pas ta marge brute, Ouais. c'est ce qu'on appelle la marge sur coût variable. Et ce qui va payer tes salaires à la fin. Tu vois? Et moi, j'aime beaucoup ce que vous faites, je trouve ça super. Et j'investis dans votre équivalent français. Donc presque, je suis obligé d'investir avec vous. في المغرب ما بغيناش نكونوا دابا 3 سنين في كاع لي غراند فيل ديال المغرب، بغينا نكونوا دابا عام في كاع لي غراند فيل المغرب. كاينين 5 ما كاينينش بزاف، كاينين غير 5. دونك ما يكونش لا ميم ايكيب في كازا اللي غتكون في طنجه واللي غتكون في فاس. هذه اولا. ثانيا لا طاي دو مارشي ديال المغرب صغير، من غير الا كنتي كتبيع بيمو. داكور؟ دونك حنا شحال يلاه كاين لوبسيرفاتور ديال لا تي بي ام او بوبلي ان رابور 2018 كاين قل من 300,000 شركات. 85% ديال هاد الشركات كاينين في كازا، رباط، فاس، طنجه، مراكش. و لا بوبولاسيون حتى هي حاليا كنخدموا برينسيبالمون مع لا كلاس موين سوبيريور. Il se trouve que le chef économiste de la CDG a estimé à 10% la classe moyenne ديال المغرب، donc 3,5 millions d'habitants. Donc كاين 3.5 مليون ديال الناس في المغرب و 300,000 شركات. داكور؟ ولكن حنا ما بغيناش حتى ناخذوا الملايين كاع ديال الكليان وهذا. ديجا هاد الفالوريزاسيون جو فوز دوني صافي 1,5 غير دابا 3 شهور ان شاء الله. En sachant qu'il y a certains investisseurs il a كاينين on va lever لا هضرت معهم في هذا الصباح، ومن بعد نخدموا pendant 12 à 18 mois maximum pour aller en Série A. ومن بعد ناخذوا انديفور، ومن بعد راه نمشي تماك. ولكن شنو كنقولوا زعما هاد الخدمه اللي درنا انا ومحمد باش نوصلوا لهاد السطار اللي كاينين به ب 2500 درهم ديال الماركتينغ. دابا باغيين نمشيو اكثر ومحتاجين فلوس بيان انتوندو، ما محتاجين جوست فلوس، محتاجين دي انفستيسور actifs, bien sûr pas tous les jours parce que vous avez tout le travail ديالكم، ولكن qui vont nous aider à résoudre les challenges ديالنا. كورونا اش تطلبوا؟ 300,000 درهم pour 2-3%. Ça fait 10 millions de dirhams de valorisation. Non, votre offre, c'est 3. Nous sommes des business angels. Nous ne sommes pas des banques. Nous, on va apporter non seulement notre expérience et nos conseils, en plus de la valorisation. Donc, on ne peut pas juste dire tu vas payer comme la banque ou un truc comme ça. Non, ce n'est pas nous. Ne nous considérez pas comme étant des financiers parce que ce n'est pas ce qu'on est. D'accord? On n'est pas ça, nous. Les 300 000, on va les trouver entre nous, il n'y a pas de problème. Moi, je suis prêt à mettre jusqu'à 250 000 s'il faut. On serait ravis d'avoir de la force vive avec nous de votre niveau. Qu'est-ce que pouvez-vous nous apporter pour justement faire grandir cette entreprise? كما لاحظتوا ان رضا خدا الامور بايديه ولا هو اللي تينيغوسي مع المستثمرين ديالنا واش ياخذ منهم اللي بغى. الوغ هضرنا على لاندسترياليزاسيون، بور موا كاين خدمه على لي بروسيس ديال هاد لانتربريز. هضرتي على 180 الف درهم، الا بغينا ندوزو للمليون ديال الدرهم شهريا خاص كل شيء تعاود فيه النظر باش Les problèmes de croissance, c'est des problèmes. Tu vois. لاندسترياليزاسيون. بالنسبه للمشروع ديالكم مع الاسف ما عندي حتى شي قيمه مضافه باش نعاونكم. اذا غنولي
كليان وكنتمنى لكم ان شاء الله ميرسي بوكو بور فوتر روتور. ميرسي بور لو فوتر سيكسي بلان سيكسي. خلينا حنا نفهموا دابا عطينا غير لا فالوريزاسيون ديالك الله يدير. Je peux vous parler mon dossier? Il faut sortir. Vous avez 1 minute et vous pouvez revenir, ou 2 minutes. D'accord. Et nous, en attendant, Une minute pendant là. 30 secondes reste. Au démarrage. عطينا الجواب عطينا لا الجواب. انا en fonction de la valorisation je me mets 50 000 عطينا dirhams. الجواب. Voilà. 50 000 pour compléter. Pour compléter ce qu'il y a complété. Exactement. Comme ça, moi, je... 50 000. Donc ça fait, il y a 150 000. Ok, bah moi je mets 150. Ilan, est-ce que ce serait possible Ça peut de monter jusqu'à 250 et de prendre un autre investisseur avec vous? Ah, ما C'est-à-dire بغيتيش vous بزاف 250 et ديال- quelqu'un d'autre 50. Ou vous 200 et quelqu'un d'autre 100. Vous voulez pas qu'on soit 4? Je pense que ça fait beaucoup. Ça صافي fait ما trop. كاين مشكل. مزيان. Oui. الله يعاون. Très bien. Nawal, je te laisse le choix Oui, si tu veux. très bien. Tu peux y aller. Très bien. Ok. Je te laisse dire qui on choisit, Mohamed. Bah, Ilan et Nawal. Voilà, donc 250 et 50. معني ما نسى رضا محمد وتقييم مشروعهم وانهم هما اللي اختاروا المستثمرين ماشي هما اللي اختاروهم. Mohamed, Reda, Nawal et moi, on est très heureux de vous faire la proposition de 300 000 dirhams pour 6%. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Barك مساء. Bravo. Merci beaucoup. Et l'argent, il est où? انتوما اختاريتوا المستثمرين واش ما كانش واحد الخطر انكم تضيعوا كل شيء؟ لا بصراحه اصلا كنا تايقين حنايا في المشروع ديالنا وكان واحد الانفستيسور بالضبط اللي كان دونك انتم من الاول عارفين شنو باغيين. اكزاكت. في الاول كنا عارفين شنو باغيين وبغينا واحد بالضبط وديك الشيء سولناهم نتوما شنو تقدروا تجيبوا لنا حيت قالوا هما ماشي بنكه هما بيسنجل خصهم يجيبوا اكثر من الفلوس. تبارك الله عليكم انكم خديتوا 300,000 درهم مع هاد المستثمرين ديالنا وهذا الشيء نزيد لكم ايضا واحد الولوج لاكسي للكلاود سوفران كلاود ماروكان ديال انوي باش تمكنوا من التطوير ديال المقاوله ديالكم وايضا تحميوا البيانات ديال المستعملين ديال صوبليه. تبارك الله عليكم. السيونس هذه بواحد الاسئله واش ممكن كل واحد فيكم يقول لي شحال عنده في الباتري ديال التليفون؟ انا ما عنديش التليفون ما جبتوش معايا 15 15 77%. اي فو مسيو 8 دونك لا موين كامله ديالكم قل من 50%. بغيتكم تفكروا معايا في شي موقف اللي طرا لكم في ان اندروا بوبليك فين تليفون ديشارجا نتوما عندكم موعد مع شي واحد تري تري امبورطون وما لقيتو ما ديروا. دراسات انثروبولوجيه كتبين بان من التليفون كيديشارجا قل من 50% هذا الشيء كيأثر على الواحد وكيرجعوا في واحد الحركات ديال ستريس و كيرتبك في ان اندروا بوبليك. هذا الشيء اللي كيؤدي به ان ما كيقدش انه يواجه الناس وانه يطلب المساعده وهذا لو كومبورتمون كيقلل الاكسجين وكيزيد من الهرمون ديال الادرينالين اللي خصو بلوس دوكسيجين اللي حيت الدات كتولي كتستهلك بلوس دوكسيجين. هذا الاكسجين هذا المشكل ديالو في لي زوندروا بوبليك كيكون بارفوا بولوي. شنو هو لا سوليسيون ديالك؟ الوغ سميتي سلمى مساعد واليوم جيت لكم بالحلول ديال هاد ثلاثه ديال المشاكل اللي عاد ذكرت في الاول. المنتوجات ديالي اللي غادي نقدم لكم جمعتوا لكم في منتوج واحد اللي هو الشجره الذكيه الشمسيه. في 3 شهور الاولى ديالنا قدينا اننا نتانستالو في 3 ديال المدن وحصلنا على 1250 ديال المستعملين اوتور ديال التجهيزات ديالنا كل يوم اللي كيستعملوهم. ووجدنا لكم واحد لا فيديو اللي كتجمع هاد الاراء اللي ايزون بارطاجي افيك نو. هذا لو برودوي ديالنا دونك في لي فيستيفال اللي شاركنا فيهم. تجهيز تنشيط إحياء أماكن العامة باش ترجع ذكية وتربط الناس مع بعضياتهم أكثر أكثر. الوغ تجهيز تنشيط احياء الاماكن العامه باش تولي ذكيه وتربط الناس مع بعضياتهم اكثر. هذه هي المهمه ديالنا واللي المستعملين ديالنا كنشكرهم انهم بارطاجوا معنا الاراء ديالهم اللي مختصره في هذا الفيديو. حالين البيبان ديالنا للشباب الطموحين اللي باغيين يجيو يخدموا معنا على مانتونس ديال التجهيزات ديالنا وعلى التنشيط ديال الاماكن العموميه اللي الهدف ديالنا اننا في كل
مكان اللي فيه 10 ديال لي زونيتي غادي اون فا كريي فرص شغل لهاد الشباب هادو. والهدف ديالنا هو اننا غادي نانستاليو 1000 شجره ذكيه من هنا ل 2025 ونساهموا بذلك في انتاج 100 ميجاوات اللي كتمشي اون فاز مع الاستراتيجيه الوطنيه ديال الطاقات المتجدده اللي كيحرص عليها صاحب الجلاله الملك محمد السادس. الوغ حنايا 5 دابا في الفريق وكنطمحوا اننا نكونوا 16 من هنا للنهايه ديال 2021 وان شاء الله من هنا ل 2025 غادي نكونوا 600 فرد. ما عندي ما نسى سلمى ان الرؤيه ديال المشروع ديالها تتماشى مع الاستراتيجيه الوطنيه ديال المغرب انه يرفع من الحصه ديال الطاقات متجدده وايضا الطاقات الشمسيه في الانتاج الكهرباء في افق 2030 ما يعادل 52%. شاركنا حنا في 5 ديال لي زيفينمون بالتواجد ديالنا في 3 ديال لي فيل واللي محتاجه 800,000 درهم اللي حنايا عندنا ان اكور دو برينسيپ ديال قرض. لي بري دونور دو لا سي سي جي وهي قروض بدون فائده وبدون ضمانه تضمنها الصندوق المركزي للضمان وتكون السداد ديالها على 7 سنين. اليوم العرض ديالي لكم هو 7% من شركتنا ليدا باور بمقابل 300,000 درهم. تبارك الله عليك على هذا المشروع. ميرسي. وانا بعدا دائما تنكون سعيده ملي كتكون فتاه هي اللي كتقدم المشروع. ميرسي. شنو هو بعدا اولا شنو هو التكوين ديالك وكيفاش جاتك هذه الفكره؟ جو سي انجينيور اون انرجي رينوفلابل من جامعه الاخوين وفي السنه الاخيره ديالي كنت شاركت في لاكوب 22 وتما فين بدات ليدي. كتكريها المدينه اذا الزبون ديالك هو المدينه. اذا عندك اتصال بمجلس المدينه. وي. دونك عندك ديجا عندك عقود مع شي مدينه. دونك تكلمنا مع بزاف ديال المدن وهذا الشيء كامل باقي في طور التنفيذ. دونك وي. تري بو بروجي. سلمى تبارك الله عليك، هادو هما المشاريع اللي كنتمناو انه ان شاء الله نزيدوا بهم القدام. هذا الشيء كامل مقتنعين به ولكن بغينا نشوفوا الارقام. في 3 شهور اللي اننا انستالينا الشجره ديالنا حققنا ان شيفر دافير ديال 700,000 درهم. سلمى شكرا جزيلا على هذا التقديم هذا وهذا العرض في السياق اللي حنا عايشينه. واش ما يمكنش يكون واحد الاثر سلبي على المشروع؟ كيفاش ان الناس كيجلسوا اوتور دو لاربر كل واحد عاطي كل واحد قال في اتجاه. دونك كل واحد عنده ان شون ديال لا ريسبيراسيون اللي بوحدو. مي بيان سور ان شاء الله هذه الازمه غادي تدوز وغادي نرجعوا حتى حنايا لي زيسباس بوبليك نتجمعوا ونحييو القيم اللي كنا كنعيشوها قبل من الازمه. فرانشمون برافو عليك. لو بيزنس موديل ديالك ذكي جدا لانك ما كتبيعش لعب كتكريه. Franchement, Anna, j'étais épaté par ce projet. Malheureusement, pour ce projet, Anna m'a dit une grande valeur ajoutée. Effectivement, moi aussi, je suis un peu comme elle dit, je ne sais pas ce que je peux apporter d'un point de vue investisseur. En tant que business angel conseiller, marhaba de m'écrire quand tu veux, mais ça me parle, l'écologie, mais moi en tant qu'investisseur, c'est pas, je ne vois pas ce que je peux apporter sur ce sujet-là. حتى انا في الحقيقه شي سيدويت بار لو بروجي سي ان بون بروجي. يعني كاين واحد السوق اللي هو مهم. انا نساعدك يعني نساعدك بلو ريزو ونقدر كاع نستثمر معك واحد يعني ان بو سيمبوليك ندخل معك ولكن كيخص الاخوان حتى هما لان يمكن طالبه 300 شحال طالبه 300,000 درهم مستعده باش ندخل معاك واحد القدر ديال حتى 50,000 درهم باش يعني نبين لك بان راه البروجي ثقه فيه وان شاء الله غادي ينجح. ميرسي بوكو مدام سلمى. انا على كل حال يعني باش نكون واضح القيمه المضافه عندي قيمه مضافه ممكن نعم في بزاف ديال الامور. كنا نمشي حتى ل 100,000 درهم. احنا وصلنا 150 قربنا 150 150 الى دي 100 150 à mettre 50,000 dirhams de plus. دونك انا من باب التشجيع ونقد نعاونك في الاتصال بالجامعات والمدارس الخاصه اللي كنعرف فيهم الناس اللي يقدروا ربما حتى هما يعاونوا في لا ميزون بلاص ديال المشروع. حتى انا pour prouver que j'ai aimé je vais mettre 50. شحال وصلنا؟ Là, vous mettez la pression. يلا نوصل 300 ولكن غادي تشوف العرض ديالها بالنسبه للبورسونتاج. Malheureusement, je ne vais pas pouvoir compléter les 50,000, mais j'ai quand même faire un geste. Je vais aller pour 25,000. Alors là, une seconde.
50 50 50 100 100 25 25 25 50 On n'est pas encore. Donc, disons 300 je peux terminer avec 25 000, donc à 125 000. Ouais, 20%. 300 000 20%. D'accord. داكوغ دونك غادي ناخذ شويه ديال الوقت باش نشوف مع الشريك ديالي ونرجع نشوفكم. شكرا. نقول لك الصراحه انا المشروع ديالك ماشي من المشاريع اللي كنت يعني اولا نستثمر فيهم، ولكن بغيت نستثمر فيك انت يعني كشابه مهندسه مقاوله. هادشي اللي جعلني بغيت نستثمر في المشروع ديالك، وبغيت سورتو نساعدك. ويعني بالنسبه للتجربه ديالي اللي عندي تقريبا 30 سنه في المقاوله، بالنسبه للريزو نفتح لك ان شاء الله ابواب. ولكن اولا بغيتك تكون انت كمقاوله تكون عندك يعني مفاتيح ديال الشركه، تكون اكسيونير على الاقل 34% باش تكون يعني عندك لا مينوريتي دو بلوكاج. اذا مستعده، والعرض ديالي ديال 50,000 درهم جو لو مانتيان، ولكن كيجبي الله بان 10% قليله بزاف بالنسبه ل 300,000 درهم. وإلا سمحوا الاخوين غادي نعاود ندير لك واحد ان كونتر اوفر بيان سور سو ريزيرف بان الاخوان يقبلوها الاخوان، هي ديال 300,000 درهم ولكن 15% ماشي 10%. زوير 15. انا بالنسبه لي توكلوا على الله. كيف ما بديت اليوم المغامرات ديالي غادي نكمل المغامرات ديالي معكم، وغادي نقبل لوفر ديالكم.